اريد فلوس، مصروف ما عندي. ها؟ فلوس؟ والبارحة انا منطيك فلوس؟ وي البارحة صار لها 5 ايام من منطيني فلوس. وين صارت قديمة؟ صارت قديمة. وشو بسرعة عيني انت خلصتين؟ خلصتين؟ وانت شو منطيني مليون؟ هي 5000 دينار، ادري 5000 دينار تفرغ. اي هذا ماكو فلوس، اصلا التبذير مو زين ابني، التبذير مو زين حبيبي. يا تبذير يا تبذير، فهمني. وبقول ما انطي، قول ما انطي. اي ما انطي، هذا جيبي ما انطي. يلا ولي اريد اصعد انا. ماشي، انا اعرف منين تجيب لي الفلوس. اوف يا ربي، اوف. خلي عليك فشي يعني واشتغل على وصل لي واهس. ولا ايش فيك؟ ما ابويا ما ينطيني فلوس، ما ينطيني فلوس. ليش ما ينطيك فلوس؟ فهمني؟ ليش بعد هاي الهبطة؟ اليوم انا اسمع عصر عصر انزل من عنده فلوس صغننات. شوف ليش ما ينطيك فلوس؟ امشي، ما اريد نفس، فهمني؟ امشي. قلت لك نفس ما اريد. يلا اطلع اطلع اطلع. وين صعدت؟ زين هاي شنو بيدك؟ هاي القامة كامل المواصفات، اشرح بيها. كامل المواصفات؟ يعني شلون مثلا كامل المواصفات؟ مثلا تذبح وتعتذر؟ لا هاي اخر صيحة حديثة، تقتل وتدفن. انا حانتظر هنا وانت طبي يلا. okay يلا راح اطب، راح اجيب لك الفلوس وبسرعة. ماشي ماشي. ثواني الله يجابه. يوسف الفلوس العشرة وين يطيرون مني؟ وين يطيرون مني؟ العشرة. اي ما طلع نفس. لك لا تجر لك لا تجرجر.